يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، كيف ومن أين نبدأ الإصلاح بالتوحيد الصافي والإيمان الصحيح لو كانوا يفقهون؟ وتكلمنا عن ركن من أركان الإيمان الذي أوجبه الله تبارك وتعالى على عباده أن يؤمنوا به وأن يصدقوا به، وإن كان غيبا من غيب الله تبارك وتعالى. الذين يؤمنون بالغيب، فكم رأينا من أناس في هذا الزمن العجاب ينكر ما لا يراه، فأنكروا وجود الله وهم من أهل الإلحاد والضلال. وهناك من صرح بإنكاره بعدم وجود الجن، مع أن في هناك سورة في القرآن تسمى سورة الجن، وخرج بوجه فاضح على قنوات التلفاز التي تعرض على أبنائنا يقول أنا لا أؤمن بالجن، أنا أكفر بوجود الجن، وهكذا. ومن هنا نحن لا ندري ما الحكمة في أن الله تبارك وتعالى يكثر من ذكر أركان الإيمان في كتابه، ومنها الإيمان بالملائكة، وهي غيب لا نراه. آمنا بهذا الخلق من خلق الله لأن الله أخبرنا به في كتابه. ومن كفر بالملائكة أو بوجود الملائكة وقد آمن بالله فهو في حقيقة الأمر قد كفر بالله وكذب الله في كتابه وكذب رسوله صلى الله عليه وسلم. الإيمان لا يتجزأ ولا يتنصف في مسألة أركان الإيمان، فأؤمن بركن ولا أؤمن بالآخر، فأؤمن بالله ولا أؤمن بالملائكة، كافر. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إذن الكلام واضح في القرآن. هذه أركان إيمان. من آمن بالله والملائكة ولم يؤمن بالكتب فقد كفر بالله. من آمن بالله وملائكته وكتبه ولم يؤمن بالرسل أو بأحد الرسل فقد كفر. من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ولم يؤمن بالبعث والحساب واليوم الآخر فقد كفر. الإيمان أركانه لا تتجزأ. لا يخرج علينا المسخ من خلق الله ممسوخ، يخرج يقول أنا لا أؤمن بهذا، حرية رأي، لا أؤمن بكذا، أنا لا أؤمن بالبعث، أنا لا أؤمن بعذاب القبر. سمعنا هذا يأتي
برجل مسخ لا قيمة له في العلم ولا عند أهل العلم، يخرجونه على أولادنا: فلان باحث مفكر لا يؤمن بالملائكة، باحث مفكر لا يؤمن بالجن، باحث مفكر لا يؤمن بعذاب القبر. هو لا باحث ولا مفكر، هو رجل ضل، هو رجل ضل، هو رجل يكفر بالغيب الذي أمرنا الله بالإيمان به. تكلمنا عن الملائكة وأنها ركن من أركان الإيمان، وتكلمنا عن بعض أوصاف الملائكة، تكلمنا عن خلق الملائكة، أوصاف الخلقية، وتكلمنا عن بعض الصفات الخلقية، وقلنا أن من صفاتها الخلقية الحياء. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة، أي من صفات الملائكة الحياء، وهو عثمان رضي الله عنه. والله تبارك وتعالى وصف الملائكة في كتابه بأنهم كرام بررة. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. من هم؟ الملائكة، بأيدي سفرة كرام بررة. ورسولنا صلى الله عليه وسلم يقول: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، يعني مع الملائكة، مع السفرة الكرام البررة يعني مع الملائكة. إذن من أوصاف الملائكة أنهم كرام على الله سبحانه وتعالى، بررة، سفرة بين الله وبين خلقه، يقومون بما كلفهم الله به، كرام بررة. الملائكة لا يوصفون لا بالذكورة ولا بالأنوثة. والعرب في الجاهلية ضلوا فوصفوا الملائكة بأنهم إناثا، وصفوهم بالإناث. والعرب كانوا لا يرضون لأنفسهم أن يرزقوا بالإناث، وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. فهم كانوا لأنفسهم لا يرضون أن يرزقوا بالأنثى، فالله تبارك وتعالى رد عليهم هذه الفرية وهذا الكذب، بل وأخبرهم بأنهم سيسألون عنها بين يديه يوم القيامة. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم، ستكتب شهادتهم ويسألون. الذي أخبر بأن الملائكة إناثا ووصفهم بذلك قال ربنا: أجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا وهم لا يرضون لأنفسهم هذا، أشهدوا خلقهم، رأوا خلقهم فشهدوا بهذا، ستكتب شهادتهم، أي هذا القول، ويسألون بين يدي الله يوم القيامة. يبقى من كفر بالملائكة سيسأل بين يدي الله يوم القيامة. من كفر بأوصاف الله للملائكة فوصفهم بالذكورة أو الأنوثة بغير علم ولا كتاب منير، فهذا سيسأل بين يدي الله يوم القيامة، فلا يوصفون لا بذكورة ولا بأنوثة. الملائكة عباد الرحمن. الله تبارك وتعالى بين لنا بأن هذا الخلق من خلقه وهم الملائكة لا يأكلون ولا يشربون ولا يملون ولا يوصفون بأوصاف البشر. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون، فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون، فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. الشاهد قرب إليهم الطعام على أنهم ضيوف من البشر يأتون في صورة البشر،
فأخبروه بأنهم ملائكة، والملائكة لا يأكلون ولا يشربون، فليست أوصافهم كأوصاف البشر، إنما لهم أوصاف اختصهم الله تبارك وتعالى بها، ولا يملون. فإن استكبروا فالذين عند ربك أي الملائكة يسبحون الليل والنهار لا يسأمون، لا يملون، لا يملون من ذكر الله ولا من تعظيم الله ولا من تسبيح الله أبدا. فهذا خلق من خلق الله لا يعصون الله ما أمرهم، لا يسأمون، لا يملون. ابن آدم يأكل يشرب يمل، إنما هؤلاء لا يأكلون لا يشربون لا يملون. ويصفهم النبي صلى الله عليه وسلم بأن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. في صحيح مسلم يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من أكل من هذه البقلة، وفي رواية من أكل الثوم والبصل والكراث فلا يقربن مساجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: من أكل من هذه البقلة يعني الثوم فلا يقربن مسجدنا حتى يذهب ريحها. فليتق الله أناس يأتون إلى المساجد وهم يأكلون الثوم والبصل يؤذون ابن آدم والملائكة، بل يتق الله أناس يشربون الدخان رائحته قطران لا تطاق، ويدخل لبيت الله وفي جيبه الحرام ليقف بين يدي الله ويسجد فتخرج منه ريح أشد من ريح الثوم والبصل خبثا وكراهية، ويقف يؤذي الملائكة ويؤذي عباد الله من المصلين. يتق الله فلا يقربن مساجدنا. إن أردت أن تقترب من المسجد فلتكن الريح طيب. الله عز وجل جعل هذه البيوت خير بقاع الأرض، فيها الملائكة تتأذى من رائحة فمك ويتأذى منها أخوك الذي يصلي بجوارك. علبة السجائر موجودة في جيبه، رائحة السجائر في فمه، وهو يدخل يذكر الله ويدخل يسجد لله. أنا لا أدري كيف لا نستحي من الله فضلا عن الناس. أنت الآن عبد ولك رب، كيف تسجد لله تقول سبحان الله ورائحة الدخان الخبيثة تخرج من فمك؟ ألفنا المعصية، أصبح منا الكثير لا يرى شرب السجائر حرام ولا عيب ولا تنقص من المروءة ولا تنقص من قدر الرجل. الجميع بدليل يشرب السجائر في الشارع أمام الابن والأب والأخ والجار. لو أنه يعتقد في قلبه أنها حرام لاستحى أن يجهر بها كبقية الذنوب التي يستحي أن يجهر بها. إنما المشكلة أنه ألفها وأصبحت بالنسبة له ليست حرام، أمر مباح فعله جدي وفعله أبي ويفعله الحج فلان والمصلي فلان والمتصدق فلان بل والشيخ فلان، حافظ لكتاب الله يعلم الناس العلم. أتعيب علينا ومن يتصدرون لتعليم الناس القرآن والسنة منهم من يشرب الدخان؟ نقول أولا هذا ليس لك حجة فيه عند ربك، فالحجة والعذر لك عند الله في كتاب الله وسنة رسول الله، إما حلال وإما حرام. أما البشر ليسوا معصومون، يشرب الدخان آثم عاصي.
إن جهر به فهو فاسق. من أين جئنا بهذا؟ من فعل المعصية فاستتر فاستغفر غفر الله له، وكل ابن آدم خطاء. أما المشكلة الفاسق نعرفه، ما هو الفاسق؟ الذي يعصي الله ويجهر بمعصيته، ده الفاسق. كل من عصى الله وجهر وتباهى ولم يستحي من الله في معصيته فهو فاسق. فوصفوا إن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. الملائكة تسكن السماء، مسكنها السماء، تنزل إلى الأرض بأمر ربها. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام في صحيح البخاري يقول لجبريل عليه السلام: ألا تزورنا أكثر مما تزورنا؟ ألا تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فنزل قول الله تبارك وتعالى: وما نتنزل إلا بأمر ربك. والملائكة تنزل في مناسبات عديدة بمهام كلفهم الله تبارك وتعالى بها. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيه بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. تنزل في ليلة القدر بمهام كلفهم الله به. إذن الملائكة تسكن السماء وتنزل بأمر ربها. الملائكة تنزل تحف مجالس العلم. الملائكة تحف مجالس العلم في المساجد. هناك ملائكة مهمتها هذه، تنزل من السماء لتحف مجالس العلم في بيوت الله. وكم منا ممن زهد في العلم ولم نطلب التعلم وتكبرنا على أن نتعلم. فهل أصبح الناس بلغوا من العلم مبلغا في الدين لا يحتاجون لدروس العلم؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم الذي لن يكون أحد من الأمة، وهذا معتقد أعلم من رسول الله، كان يقول لربه: وقل ربي زدني علما. وكان كثيرا صلى الله عليه وسلم ما يدعو بهذا الدعاء: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. فهل المسلمون والشباب لا يكفيهم في مجلس العلم فضلا أن تحفهم الملائكة ويذكرهم الله في من عنده؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم يقول: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله، يعني في المساجد، ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن أبطأ أو بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. النبي عليه الصلاة والسلام يبين فضل مجالس العلم. فهل الملائكة تحف مجالس الغيبة والنميمة؟ هل الملائكة تحف الجلوس على الطرقات والنظر لعورات المسلمين؟ هل الملائكة تحف مجلس الطاولة والدمنة والكوتشينة والشيشة والسجائر؟ هذه مواجهة بينك وبين الله. تحاسب نفسك، لماذا تترك مجالس العلم في بيوت الله وتزهد فيها؟ لو لم يكن لها إلا فضل أن تحفها الملائكة وأنت جالس ويذكرك الله في من عنده لكفى. أما عند كثير من الناس هذا لا يكفي، يجلس بالساعات في مجالس لا ترضي الله، ولا يجلس دقائق يتعلم آية أو حكم من أحكام الله. نراجع أنفسنا ونسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لنا وأن يعفو عنا. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، بيوت الله فتحها الله لعباده يجلسون فيها يتعلمون فيها آيات القرآن وأحاديث النبي عليه الصلاة والسلام، فكان من الله الفضل لهذا المجلس من العلم بالذات دون عن علوم الدنيا كلها أن تنزل ملائكة تحفهم، يذكرهم الله في من عنده، تنزل عليهم السكينة، تغشاهم الرحمة. هل بعد ذلك فضل؟ أقول دائما حتى لو جلست فلم تفهم حكما، وإن كان الإسلام سهل ودين الله سهل ويسر وتتعلمه بسهولة إن أردت، ولكن لو أنك لم تفهم مسألة آية حديثا وجلست مجلسا لوجه الله، أنت تحفك الملائكة وتخشاك الرحمة وتنزل عليك السكينة ويذكرك الله. فهل هذا عطاء من الله لبيوت الله فقط؟ ما جلس قوم في بيت من بيوت الله المساجد وعلم القرآن والسنة فقط. بقية العلوم مستحب ما دامت تنفع البشر، لكن هناك علوم تفضل علوم، لها خصيصة عند الله ولأهلها خصيصة عند الله. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. نقول لله طب وعلم الفيزياء اللي بيفيد البشرية؟ الله خلق العلوم وفضل بعضها على بعض، فليس معنى تفضيل علم تحريم علم، وإنما هذه فضائل أعطاها الذي خلق هذه العلوم. فتجلس في بيت الله تتعلم آية أو حديث تحفك الملائكة تنزل على قارئ القرآن ولو كان في بيته، تنزل تسمع لقراءة القرآن. أسيد بن حضير في صحيح مسلم صحيح البخاري يقول قال أسيد بن حضير: بينما أنا ليلة أقرأ في مربدي إذ جالت فرسي، فقرأت فجالت ثم جالت أخرى، قال ثم أقرأ فجالت أيضا نفرت، قال فقمت خشيت أن تطأ يحيى ولده، قال فقمت إليها فإذا مثل الظلة فوق رأسي كالسحابة فيها أمثال السرج تعالت في الجو حتى ما أراها، قال فغدوت إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقلت: يا رسول الله، بين أنا البارحة أقرأ في مربدي إذ جالت فرسي، فقال رسول الله: اقرأ ابن حضير، قال فقرأت ثم جالت أيضا، فقال رسول الله: اقرأ ابن حضير، قال فقرأت ثم جالت أيضا، فقال رسول الله: اقرأ ابن حضير، قال وكان يحيى قريبا فقمت خشية أن تطأه، فرأيت مثل الظلة فيها أمثال السرج تعالت في الجو حتى ما أراها، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: تلك الملائكة تستمع لك، تلك الملائكة تستمع لك، فلو قرأت لأصبحت يراها الناس ما تستتر منهم. هذه كرامة لصحابي أسيد بن حضير، لما قرأ القرآن رأى الملائكة كالظلة تنزل لتسمعه، كرامة يختص بها من يشاء الله من عباده، لكنها تخبر من رسول الله عن أن من يقرأ القرآن وإن لم يرى مثل ما رأى أسيد فإن الملائكة تستمع لقراءته. فهذا أسيد بن حضير يقرأ حتى نزلت الملائكة في مربده، المكان الذي ييبس فيه التمر. قال النبي: لو قرأت
لأصبحت، يعني استمرت في القراءة، لأصبحت أي الملائكة يراها الناس ما تستتر منهم، لكن لأن الله أراد أن تكون غيب فاختص أسيد بهذه الكرامة. الملائكة تنزل تسمع قراءتك في جوف الليل في بيتك وأنت تقرأ القرآن، تنزل وتسمع لقراءتك أنت، فتنزل عليك الرحمة وعلى أهل بيتك وتخشاك. أما من على الهاتف طوال الليل، الواي فاي شغال على النت، يقلب من فيديو لفيديو، الله أعلم ماذا يرى، ويترك قراءة القرآن، فكيف تنزل عليه الملائكة؟ إنما تنزل الشياطين وترفع البركات. فالملائكة تنزل لسماع القرآن، تنزل بأمر ربها لسماع القرآن ممن يقرأ إخلاصا وخشوعا لله رب العالمين. الملائكة عددهم عظيم، لا يعلم عددهم إلا الله، وما يعلم جنود ربك إلا هو. لكن تدبر في حديث في صحيح مسلم: ثم يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. ده بس هذا لجر هؤلاء، لجر جهنم. النبي عليه الصلاة والسلام يقول في صحيح البخاري: رفع لي البيت المعمور في رحلة الإسراء، رفع لي البيت المعمور، فقلت: يا جبريل ما هذا؟ قال: هذا البيت المعمور يدخل إليه كل يوم 70,000 ملك، ثم يخرجون منه ولا يعودوا. هذا ما عليهم فيه، كل يوم 70 يخرجون ولا يعودوا، يعني يدخل غيره. ما عدد هذه الملائكة؟ وما يعلم جنود ربك إلا هو، لا يعلم عددهم ولا يحصيهم إلا الله سبحانه وتعالى. هذه ملائكة الله، تكلمنا عن بعض أوصافها كما جاءت في كتاب الله وفي سنة رسوله. نذكر بأيام مباركة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. هذا ما بالتذكير، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. قال: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا من خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. العمل الصالح الصدقة، العمل الصالح الذكر، تسبيح، الاستغفار، العمل الصالح قيام الليل، العمل الصالح الكلمة الطيبة، العمل الصالح الإحسان إلى الزوجة والأولاد، العمل الصالح أن تتوب من الحرام، أعمال صالحة. لكن هل خص هذه الأيام بالصيام، ولا هي من ضمن الأيام، من ضمن الأعمال الصالحة؟ يعني أصوم يوم وأترك يوم، من ضمن الأعمال الصالحة. حديث هنيدة ابن خالد عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم تقول: لم يدع النبي صيام التسع، لما 9 ذي الحجة، لم يدع النبي صلى الله عليه وسلم صيام التسع، يعني ما رأته يترك صيام هذه الأيام. عائشة لما سئلت عن صيام قالت: لم أراه يصوم التسع. يبقى هناك من أخبر بما علم، وهناك أخبر بما علم، ومن علم حج على من لم يعلم. دي طريقة أهل العلم، والمثبت مقدم على النافي. إذن الثابت عندنا أن النبي عليه الصلاة والسلام من سنته أن يصوم في هذه الأيام. نخص هذه الأيام بالصيام، نخصها وقد خصها رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، هناك من عليها أو عليه صيام قضاء، نصوم العشر وتترك القضاء، هذه كارثة. ما تقرب إلي عبدي بأحب مما افترضته عليه. يبقى الأصل أنا أدي ما افترض الله علي ما دام عندي استطاعة، وأن أعجل بالقضاء الفرض الذي علي، ده الأصل. فإذا من كان عليه قضاء وأراد أن يصوم فينوي الصيام القضاء. جمع النوايا الصحيح أنه لا يصح.
أن تقضي ما عليك، هذا أولى وأفضل، بل هو الواجب عليك، ولا تصوم صيام النفل، لأن صيام التسع صيام نفل مستحب وليس بواجب، إنما صيام ما عليك واجب، والنفل والمستحب لا يقدم على الواجب. ده كلام مفروغ منه عند أهل العلم، مفروغ منه عند العقلاء، مفروغ منه عند أولي الفطر السليمة. أما بقى يعني أنا لا أريد، لأن هناك قول، لكن المشكلة إن احنا بناخد الأقوال بدون أدلة عشان نرضي الناس. يطلع انوي الفرض وانوي المستحب. في شيخ يا شيخ قال لنا في المسجد ما ينفعش، ما بيعرف، معسر متشدد، هذا تشدد. الدين يسر وليس عسر. ايه علاقة اليسر والعسر في هذا؟ هذا لا أدري والله. هؤلاء متشددون، هذا علم لا علاقة له بالتشدد، خطأ وصواب. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم، وأن يصلح أحوالنا، وأن يوفق ولاة أمورنا لما يحب ويرضى. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحب وترضاه. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة، اللهم ارزقهم البطانة الصالحة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.